السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبابي في الله، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. النهارده إن شاء الله غادي نشوفوا لو كورون إلكتريك. قبل ما نبداو ما تنساوش تشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ديال الفيديوهات على بركة الله. Donc غادي نبداو بلا définition. Un courant électrique est un déplacement d'ensemble de porteurs de charge électrique. Généralement ce sont des électrons. Donc هو واحد déplacement ديال électrons في واحد الكونديكتور au sein d'un matériau conducteur. ضروري خصو يكون conducteur. Ces déplacements sont imposés par l'action de la force électromagnétique dans l'interaction avec la matière et les fondements de l'électricité. كما شفنا بأن la matière isolant, conducteur et semi-conducteur. هضرنا عليها بأن الكونديكتور كيكونوا دي زيليكترون ممكن تعطينا تفقد و بيان ممكن تكتسب دي زيليكترون. دونك هذاك الديبلاسمون ديال زيليكترون ما بين كما كنقولوا لي ماتيير كيكون لينا un courant électrique. Donc le courant électrique en bref c'est un déplacement des électrons dans un conducteur. وغادي نزيدوا واحد الملاحظه واحده اخرى بانها في واحد السيركوي اللي فيرمي dans un circuit fermé. Donc ضروري خصو يكون عندنا سيركوي فيرمي. تري بيان كما كنشوفوا واحد لانيماسيون بالنسبه لو كورون الكتريك كما كنقولوا كيخرج من البليس. دونك لو سونس نتاعو من البليس فير لو موان. دونك عندنا واحد السيركوي اللي فيرمي وعندنا لي فيل او بيان لي كونديكتور كيتسماو دي كونديكتور. علاش؟ بانهم موصلين لاياش الكهرباء. دونك كونديكتور ديليكتريسيتي. دونك كما كنشوفوا كيخرج لنا من البليس لو سونس ديالو وكيدوز ليا من الار 1 و دي 1 سو سون دي ريسيبتور وكيولي يرجع ليا للموان. دونك كنهضر بان عندي ديبلاسمون دي زيليكترون dans un conducteur. ضروري يكون عندنا كونديكتور. الا كان ايزولون باغ اكزومبل كما كنقولوا لو بوا يقد اريتي ليا وما يدوزش ليا لو كورون كيولي ليا سيركوي اوفير وما كيكونش عندي واحد ديبلاسمون دي زيليكترون. تري بيان. دونك غادي نشوفوا بان عندي ديبلاسمون دي زيليكترون من البليس فير الموان كيدوز ليا على لي ريسيبتور dans un circuit fermé. Donc son unité s'exprime en ampères. عندنا واحد العالم اللي اكتشف لنا هاد لو كورون سميتو امبير. ديما لي زونيتي اللي كنلقاوهم او ماجيسكول كنعرفوا بانها راه لهذاك العالم اللي اكتشفها. دونك اللي اكتشفها العالم اللي اكتشفها هو اللي كيحطوا له السميه ديالو وكيكتبوها او ماجيسكول. الا لقيتي لي زونيتي او مينيسكول كنعرفوا بانها جات من سيستيم انترناسيونال ديال لي زونيتي. كما كنشوفوا كنلقاو بان عندنا واحد الوحدات وكما كنقولوا الملتيبليكاسيون ديال هاد لونيتي هادي. دونك غران ا سا فو دير بانها هي لونيتي ديالاش ديال لو كورون الكتريك. عندنا 1 ملي امبير. 1 ملي امبير ايت ايغال هي 0.001 ou bien 10 puissance moins 3 ampères. Donc 1 ملي امبير est égal 0.001 ampère ou bien 10 à la puissance moins 3 ampères. 1 micro-ampère est égal 0.50 وعاد 1 هي 10 puissance moins 6 ampères. و 1 kilo-ampère est égal 1000 ampères 10 puissance moins 3 ampères. Donc le plus utilisé كنلقاوها هي 1 mA. le plus utilisé كنلقاوها هي 1 mA. كنلقاوها حتى في لي شارجور باغ اكزومبل مثلا ديال التليفون كنلقاو مثلا 2000 ملي امبير. ça veut dire بان عندي جوج ديال لامبير. دونك هذا لا ديفينيسيون. ندوزو نشوفوا شنو هي l'intensité de courant ou la relation تاعها. donc l'intensité de courant électrique est définie par la relation E est égal dQ sur dt. donc E en ampère هضرنا عليها ديجا. dQ en coulomb. donc dQ كنسميوها هي la charge و dt هي en seconde. نرجعوا ل dQ est égal هي n fois E. n هو le nombre des électrons و E la charge ديال un électron كنلقاو هي 1,6 10 puissance moins 19 coulomb. donc بان dQ هي la quantité des charges ou bien la quantité des électrons اللي عندنا le nombre total des électrons. donc يقدر يكون عندنا مثلا 10000 électrons نقدر يكون عندنا 100000 ça dépend. المهم لا شارج اللي عندنا حنايا. Donc dQ كنقصد بها هي la quantité des charges ou bien le nombre des électrons. delta T هي le temps en seconde. والإخ خلاص راها en ampère.
دونك عندنا واحد ليكزيرسيس غادي نحاولوا نخدموا بهاد لا غولاسيون هادي. دونك ان كونتيتي ديليكتريسيتي اللي هي ديكي تيغال 50 كولوم باس دان زي سيركوي بوندون 10 سكوند. عندك دي كي وعندك دي تي. دونك اي تيغال هي 50 سير 10 تيغال 5 امبير. l'exemple 2 de même avec عندنا 7200 كولوم بوندون 1 heure. on converse 1 heure خصنا ضروري نكونفيرتيو هاد لينور لاياش للسكوند حيت عندنا دلتا تي باش بالسكوند. دونك هي 3600. دونك اي تيغال هي لا شارج 7200 كولوم سير 3600 عندنا تخرج لنا اي هي 2 امبير. بوي افيك 1 heure 1 امبير اور. دونك عندي جوج ديال الوحدات 1 امبير اور بوندون 5 مينوت. قلنا خصنا ضروري نحولوا هاد 1 امبير اور هي 3600. دونك 3600 كولوم. دونك هاد 3600 كولوم دونك هي لا شارج ملي جبتها من هاد 1 امبير اور. بارفوا كنلقاو هاد 1 امبير اور كنلقاوهم في لي باتري، خصوصا لي باتري باغ اكزومبل ديال التليفون ديال لا فواتور. المهم بليزيور باتري كنلقاو فيهم هاد 1 امبير اور. سا ديبون لا شارج اللي حنا عندنا. دونك خصنا نعرفوا بان هاد 1 امبير اور هي 3600 كولوم. 3600 كولوم. دونك كنعرفوا بان هنا عندنا لو طون هو 5 مينوت. دونك خصنا نكونفيرتيوه للسكوند. دونك عندنا هي 5 فوا 60 غتجينا 300 سكوند. دونك اي تيغال هي لا شارج سير تي غتجينا 3600 سير 300. دونك اي تيغال 200 باردون 12 امبير. 12 امبير. دونك عرفنا بان لامبوسيت دو كورون الكتريك ديفيني باغ لا غولاسيون. دونك هاد لا غولاسيون خصنا نحفظوها مزيان. ما كنستعملوهاش بزاف ولكن خصنا تكون عندنا في الباكاج نتاعنا ونعرفوا لو كورون منين جا. دونك هو واحد لا كونتيتي دي شارج الكتريك اللي هما لو نومبر دي زيليكترون كيدوز لنا فواحد لو طون. تري بيان. دونك ندوزو نكملوا على الكور نتاعنا. باش كنميزيريو هاد لو كورون هذا il est mesuré par un appareil سميتها ان امبيرمتر branché en série dans le circuit. مازال غادي نرجعوا نشوفوا شنو هي اون سيري وشنو هي اون باراليل. دونك اون سيري دونك عندنا البليس. دونك لو كورون خص يدخل ليا. دونك هذا ريسيبتور ان لامب غادي يدخل ليا لامبيرمتر وغادي يولي يخرج. دونك غادي يكون عند السيركو هذا عندها ميم كورون. دونك لو كورون اي داخل ليا للريسيبتور وغادي يولي يخرج هو نفسه اي وغادي يولي يدخل لامبيرمتر وغادي يولي يخرج هو نفسه ويرجع ليا للموان. دونك كنقول بان فاش يكون عندهم ميم كورون كيكونوا برونشمون تاعهم اون سيري. دونك براتيكمون كما كنشوفوا عندنا لا لامب كما كنشوفوا كنفتحوا السيركوي تاعنا. دونك فاش كنفتحها كنحط البليس فير البليس والموان فير الموان وكيدوز ليا. دونك لو كورون كيدوز ليا. دونك باغ اكزومبل هذا هو البليس كيدوز ليا اترافير لامبيرمتر. دونك هو هذا البليس نتاعو كيولي يخرج بالموان ويولي يخرج. دونك هذه لا ميثود باش نعبروا لو كورون. دونك ضروري خصني نفتح السيركوي نتاعي، خصني نفتحها باش نعبر لو كورون. دونك هذه لا ميثود الاولى. قال لك اسيدي اون بريفير دونك اوتيليزي لو بانس امبيرمتريك. هذا البانس امبيرمتريك كيستعملوه لي الكتريسيان ما كيفتحوش السيركوي. دونك غير كيحطوا لو فيل كما كنقولوا الانتيريور ديال هذا لو سيكل هذا السيركل هذه وكتافيشا لينا لو كورون. دونك كنديروا السيليكتور على لو كورون وعلى حسب لو كورون اللي كنبغينا نعبروا حنا واش كورون كونتينيو كورون التيرناتيف. دونك ما ندخلوش في التفاصيل ديال شنو هو كونتينيو شنو التيرناتيف حتى نوصلوا ليه مزيان. دونك اون بريفير دونك اوتيليزي لو بانس امبيرمتريك كي دون لا ميزور دو لانتونسيتي دون لو كونديكتور اون سيركيلي باغ لو بانس. هاد البانس امبيرمتريك كيستعمل قلنا لي زيليكتريسيان تيكون لو كورون الي دونجورو كيستعمل لي غران فيل قد يفوت لينا باغ اكزومبل دي امبير 15. مهم كيعبر ليا شحال عندي في لو كورون كيستعمل في الاندستري. دونك غير كندخل انا لو فيل في هاد السيركل هادي ديال البانس او بورن ديال هاد البانس هذا كيعطيني كيافيشي ليا سون كونتاكت. دونك نعقلوا على هاد لو دو ميثود هذه الكترونيك وهذه بالنسبه للالكتريسيتي. دونك لا ميثود الاولى بالنسبه للالكترونيك والثانيه بالنسبه للالكتريسيتي. دونك ضروري خصني ندخل اون سيري خاصني نفتح السيركو بالنسبه للالكترونيك. هذه بانس امبيرمتر كندخل غير لو فيل في هذا البانس هذا وكيافيشي ليا شحال لو كورون اللي دايز. دونك خصني نعرف بان شنو هي لاباراي كي ميزور لو كورون. دونك هي ان امبيرمتر
وكيفاش كيتبرونشا اون سيري بالنسبه لي ملتيمتر عاديين نورمال، مي بانس اون بالمتر كيدوز غير في وسط منه. Merci pour votre attention. Donc شفنا في هذا الفيديو هذا لو كورون سي ان ديبلاسمون دي زيكترون دون ان سيركوي فيرمي. ضروري خصنا نركزوا على فيرمي. عندنا شنو هي لونيتي نتاعو؟ هي لامبير. عندنا لي ملتيبليكاسيون ديال هذيك لونيتي الي سو ملتيبليكاسيون. عندنا شنو هو لاباراي دو ميزور ديال لو كورون. عرفنا اي شنو كتساوي دي كيسير دي تي، وعرفنا كيفاش كيتبرونشا هذاك لامبيرمتر في السيركوي. دونك هاد الحوايج هذا خصنا نعقلوا عليهم. ميرسي بور فوتر اتونسيون. كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونتلاقاو في فيديو قادم باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.